ويقول جل وعلا الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا، فنفى عن أن يكون له ولد لكماله وتنزه جل وعلا عن النقائص، فليس بحاجة إلى ولد، هو المنزه عن أن يكون له ولد، لم يلد ولم يولد جل في علاه. الحمد لله الذي لم يتخذ ولد، حمد الله نفسه على أنه تنزه سبحانه وبحمده عن الولد، لكون الولد لا يكون إلا عن نقص، والله جل في علاه تام كامل. ولا تقل الولد في البشر كمال، فإن الولد في البشر صفة مدح ومنة من الله على عبده أن يرزقه ولدا، فهذا في حق المخلوق. أما في حق الواحد الأحد الذي لا إله غيره الذي له الكمال المطلق، فقد تنزه لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك سبحانه وبحمده.